عسلامة لله، مرحبا بكم بحذانا. في الاسباس الحلو هذا. Oui, c'est l'espace de mon cousin. أنا بدي نجي هوني pour le calme, pour déguster. فما برشا حاجات بنين على الآخر هوني. أنا نشوفوا قاعدين هكا نعملوا في طلة. Oui. اسباس حلو. فينك مروي؟ هاني بحذاك. فينك غايب عندك مدة؟ Plutôt غايب في التيلي سنة على خاطر j'étais pas sur Tunis. مانا كلموني على الكاستينغ نتاع تاج الحاضرة ومالوغوزمون j'étais pas là. وكنت نتمنى اني نخدم فيه مي مالوغوزمون ان شاء الله في المره الجايه بون ما نعرفش معناها. باهي نرجع لبدايتك مروان وكيفاش دخلت دومين التمثيل. الناس عرفوك في دور شوقي في نجوم الليل. كيفاش دخل مروان نهارين التمثيل؟ دخل براتيكمون كيف الناس الكل اللي مغرومين واللي كل شيء. جيتي repéré par un assistant réalisateur اللي هو وقتها جاي ليكول وشافني ماني عجبو البروفيل. ومن بعد وقتها كلمني على لون ميتراج. خدمنا اللون ميتراج هذاك سي لون ميتراج كنديان. وبعد ما خدمنا اللون ميتراج هذاك بعده بمده كيف نقولوا ابري 6 موا ولا حاجه من التورناج هذاك وقتها جا لو بروجي دو نجوم الليل. وانا وقتها جو بوسي ديجا معناها جيتي un directeur dans une boîte de design. Et ils m'ont proposé le rôle de Shawqi. Voilà, j'ai casté comme tout le monde. في الميليو نتاعنا معناها on fait des castings toujours. Ok, bah j'étais pris. شوقي ضربة الحظ كان بالنسبة لي. Oui, ما ننكرش اللي نجوم الليل هو المسلسل اللي خلاني نظهر للعباد. اللي لو بيرسوناج كان مكتوب بالكدا. اللي تشوفوا براتيكمون في المسلسل لعب بليزيور بيرسوناج معناها لو بيرسوناج دو شوقي تشوفوا معناها سور اون باليت دو جو كبيره على الاخر سكي ما بيرمي دو ديجاجي سكو جي معناها كوم ماتيير على الانتيريور اي تو سا. اي بيان سور اترافير سا تبارك الله من بعد معناها براتيكمون كل عام موجود فوار ميم سور دو او تخوا برودوي معناها. اي جوستومون باش نحكيو بعد نجوم الليل فما برشا تجارب دراميه تنوع. وي بيان سور. بيان سور. من نجوم الليل حتى لليوم الدراما التونسيه كيفاش تراها؟ تبدلت؟ قاعدة تتبدل وقاعدة تتحسن وكل مرة خير. سا نون دوت با معناها ما نشكوش فيه شيء هذايا. دايوغ معناها تشوف المسلسلات نتاعنا ولات كاليتي ما خير تكنيكمون حتى لا ميزون سين لي رياليزاتور لابروش ميم نتاع المسلسلات ولينا معناها اون ابورد لي فeuilletons افيك اون ابروش سينماتوغرافيك. توا حاجة جديدة واللي شفناها عمناول معناها اللي بدلنا اون فادير الوجهه ما عادش دراما سوسيال وكل شيء ولينا نمشيو للتاريخي نلعبوا اكثر في الفيكسيون واللي هي حاجه جديده على الاخر بالنسبه لنا احنا في تونس وحاجه طياره بالكدا. الساحه الفنيه في تونس اليوم كيفاش تراها؟ من اصعب الساحات الفنيه في العالم. الفنان في تونس اليوم يعيش بالفن ولا من الفن؟ هكاك كل واحد و سي ان كا بار كا. مي خلينا نقولوا اللي فما قاسم مشترك اللي لا ماجوريتي مغرومين على الاقل. معناها فما برشا ناس مغرومه ميم سي الميليو نتاعنا صعيب و جيري ميم ادير بارفوا الي انغرا. مي العباد باقي مكبشه فيه علاش خاطر تعمل في الحاجه اللي تحبها و اي سي دور معناها اي سي رار باش تلقى عباد تعمل الحاجه اللي تحبها معناها جينيرالمون تلقى عباد تخدم في دي بوست على خاطر تلقى روحو بالزهر غاديك. Mais quand tu fais un choix, et surtout pour notre métier qui est un métier à risque, معناها ديما فما فرضية انك ما تخدمش سنة ما تخدمش عامين ثلاثة. عندنا برشا وجوه كبيرة ومعروفة بالكدا من غير ما نسميه واللي عندها سنين ما ظهرتش في التلفزة وما خدمتش alors معناها قامات كبيرة. دونك نرجعوا هوني بور لا كونكلوزيون اللي الميليو نتاعنا صعيب. وي علاش على خاطر ما عندناش اون اندستري نتاع سينما نتاع دي فيوتون ما نخدموش حبل على جراره. قعدنا باقي نخدموا بور لا سيزون نخدموا رمضان كهو نخدموا لي جي سي سي. باهي مروان في مسيرتك الفنيه كي تتامل اليوم في مسيرتك شنو اهم المحطات اللي تقف عنها؟ والله فماش اهم المحطات معناها دو بروجي دان بروجي ا لوتر انت بدك تو ايفولو.
والاكسبيريونس تخليك تفهم الميليو نتاعك اكثر، تفهم الميتي نتاعك اكثر. دونك سي دو بنف بالنسبه لي انا، معناها ما نقولش فما محطه بلوتو لو ديبي هذاك اهم محطه، وثاني اهم محطه واللي هي اكثر اهميه هو انت وين تحب توصل، اللي هي مازلنا معناها لا اون بارل دو فيتور، اون بارل دو ريف، وين تحب توصل بروحك لبرا في تونس، تحلم ما تحلمش، شنو ما طموحاتك، فهمتني. وبالنسبه لي انا حاطط سقف عالي شويه وان شاء الله نوصل وقدرة ربي. ان شاء الله. فما دور ندمت عليه بكل صراحه مروان؟ فما دور ندمت عليه وي، اللي لعبته في فلاش باك 2 مش فلاش باك 1. مش ندمت على خاطر فما ان انجاجمون، ما تنجمش في اون دوزيام سيزون ولا اون تروازيام سيزون، فما ان انجاجمون مورال، فما ايتيك نتاع خدمه، ما تنجمش تجي تجبد روحك. اما كان بار اكزومبل نفس الدور هذاك تعرض عليا انا من الاول كنت نرفضه. فوالا. دور تمنيت لو كان عملته، قريت ممثل اخر عامل دور في تونس، اي في تونس، قلت يا ريتني كان جيت انا اللي اديت الدوره دي. معناها فما فرق بين حبيت تعمله وتمنيت تعمله. اي حبيت وتمنيت. تمنيت هو حتى احنا اللي في تونس امنيتنا اكثر من الدراما اللي موجوده في تونس، باش نبداو معناها صريحين، معناها وهوني راهو نرجعوا للو مونك دو مويان. معناها عندنا دي رياليزاتور الله يصلي على النبي سورتو لي جون، معناها كان ياخذوا دعم يعملوا افلام اكثر من خير من مصر، وخير مشكلتنا ديما في الامكانيات. الطاقات موجوده والامكانيات فوالا. مي فما برشا ادوار تخدمت في تونس باهيه، معناها عندنا طاقه كبيره ياسر بالحق. اي شنو ما فماش حاجه سبيسيال سانسامون. الدور اللي تحب تطمح انك تعمله في المستقبل؟ ماهوش دور بارتيكولير، بلوتو ان بيرسوناج اللي يبدا كومبلكس، اللي يبدا مركب، اللي نجم نقول لك تقول لي هكا شنو ماذا بيك تخدم، نقول لك ماذا بيا نخدم امراه، حاجه اوتر كو انا، معناها حتى فيزيكمون باش تتبدل، باش الجيستويل نتاعك، كلامك، لغتك، ليتيك نتاعك، معناها الدور باش تخدم عليه بالكدا اون اوتر كومبوزيسيون كي لوان. هوني فهمتني، ما فماش هكا ما تقول لي دور بارتيكولير باش نقول لك نخدم طبيب ولا نخدم مهندس، نو سو ني با سا. مروان شبيك زاد غايب شويه على الحضور الاعلامي في البرامج التلفزيونيه؟ وقت اللي يلزمني نبدا موجود، وقت اللي نشوف اللي انا ما عندي حتى اضافه باش نمشي البرنامج، وتوجهت لي العديد من الدعوات و سوا تلفزيوني ولا حتى راديوفونيك، ورفضتهم. علاش؟ على خاطر سي با اون استراتيجي، مي ما نحبش نكون حاضر في بلاصه وانا ما عندي ما نضيف، جوست معناها تقشقيش حناك ولا بور فير لو بوز ولا حاجه، جو سوي كونتر، سي با دو ما ناتور. يعني نجم نقولوا علامنا اليوم علام البوز. اذا كان هما اللي يخدموا في البوز يقول لك احنا نخدموا بالبوز، اليوم معناها احنا اكثر من هكايا. اليوم نحكيو على لا تيلي بوبيل اللي هي سي توت ان كونسيبت موجود. اليوم فما اعلاميين تقول لك اي احنا نخدموا في لا تيلي بوبيل. واقع الاعلام التونسي ينجم يتحسن برشا، ينجم، خاطر بالحق عندنا احنا المشكله اللي فما عباد كاليفي ماهيش في بلاصتها، واللي ماهوش كاليفي تلقاه هو اللي ماخذ صدر. مروان مادامنا احنا نحكيو على الاعلام، انا نعرف اللي قبل كنت باش تكون عندك تجربه اعلاميه وبعد تراجعت، مازال الموضوع هذا قايم مطروح؟ جو سويز اوفير ا توت بروبوزيسيون اللي نحسها انا تشبه لي شويه، تقرب لي شويه، que ce soit pour la radio, pour la télé، باش نخرج لبرا ولا اللي هو. اذا كان نحس حاجه اللي تتماشى معايا انا، مع طبيعتي، مع لي زامبيسيون نتاعي، وي نمشي فيها بيان سور، وكل شيء قائم الذات. ان شاء الله بالتوفيق. عايش. باهي المسرح. فين مروان من المسرح اليوم؟ مروان يعمل ديما دايور، معناها
ما نقولش اللي معناها عندي اعمال مسرحيه مي ديما جو نغات با لي ستاج دو تياتر لي فورماسيون دو تياتر. ليش؟ على خاطر هذوكم يخليوك ديما تخدم، بيسكو احنا نخدموا مره في العام، باش ما تقعدش لو لون دو لا سيزون قاعد ماك تعمل في حتى شيء. وما تخلي لا ماتيير ديما حاضره، الماكينه تخدم، الدخلاني ديما يخدم. Et ça c'est très important على خاطر la formation théâtrale elle est très importante وحاجه لازمه على الاخر. اي ما احنا نحبوا نشوفوك في عمل مسرحي. ان شاء الله وي. ميم سي انا مانيش قاعد نخمم فيها. نو نو لا ما فما لا هوني نقول لك وي ما فماش، على خاطر انا بيجي مانيش نخمم فيها. مي اذا كان تجي حاجه باهيه ميم سي on m'a proposé un rôle في بياس قاعده تتلعب وكل شيء وجي ريفوزي. على خاطر انا حسيتها ما تشبهليش، نخاف لا نعمل ان فو با، فهمتني؟ ماذا بيا ديما ندخل من باب الكبير، او كان حاضر قاعد نخدم انا مش قاعد في الدار ونستنى، ديما نخدم ديما نسعى كل شيء. مي ماذا بيا زاد سي بيان معناها كونت اون مونت ليشيل معناها اون با دو ليشيل، اما زاد ماذا بيا نعمل دي بتي با مي دو غران با. ان شاء الله. سينما. السينما وي. السينما فما حاجه في السينما؟ تاو بور لانستون لا. pour être honnête mais bien sûr كي تجي حاجه باهيه ما نقولش لا. دوما الكل راهو تو شفت معناها في الميليو نتاعنا راهو الحمد لله جو دي بالحق الحمد لله خاطر سي ان لوكس دو ريفوزي. راهو تعرضوا عليا برشا اعمال وبرشا ادوار كو سوا في المسرح كيف ما كنت نحكي لك في السينما اوسي ورفضت. تحب ديك اللحمه البنينه. عندك حق. باهي. مروان انت الشعر العربي ما يستهويك الشعر؟ سي بالطبيعه كيف تخمم في الخطوه هذه؟ كيف اي تونسي راهو وصل لي شو احنا الفنانين الكل كو سوا في التمثيل في الغناء في الرقص في اللي تحب انت، الكلنا ماذا بينا نتوسعوا على دوتر مارشي دوتر اوريزون. مصر، لوروب، امريكا، خلي واحد يحلم يسالش. مي ما نتصورش على الاقل تمشي للممثل تقول له انت تحلم باش تمشي للبلاصه الفلانيه باش يقول لك لا. دونك سي تو افي نورمال. وبالطبيعه كل واحد وعلاقاته، كل واحد ولي سورس دانفورماسيون نتاعو، وكل واحد وكيفاش يسعى. قاعد تسعى. وي. نمشيو لنقطة أخرى مروان. وسائل التواصل الاجتماعي لي ريزو سوسيو ولات مهمة برشا في حياة الفنان اليوم. وأنت تبارك الله راك نشيط يعني على التواصل الاجتماعي. أنت نشيط لحد الإدمان؟ مش معناها شنو تقصد بالإدمان؟ إدمان يعني ما نعرفش أنا أي حاجة نهبطها، أي حياتي الشخصية، كل شيء. لا لا non اللي موجود على الفيسبوك il ne reflète pas vraiment معناها la vraie personnalité de مروان العريان. معناها فما حاجات يلزمهم يقعدوا dans mon jardin secret اللي كحاجه بريفي نتاعي انا، حياتي الخاصه، علاقاتي، هذوما الكل ما نحطهمش معناها سور فيسبوك. نعبر برشا على مواقف سياسيه، على معناها ما نحبش نعيش dans une liberté conditionnelle. بالحق مش على خاطر ممثل ومعروف اللي يلزمني نعجب الناس الكل، لا، ماذا بيا نعجب الناس الكل في خدمتي، في ادائي، في حضوري. اما في ارائي نجموا نكونوا متعارضين في الراي، اما ما فماش خصومه بيناتنا، معناها نجموا نكونوا اصحاب اما متخالفين في الراي. وانا ديما نعبر، ما نحبش نحرم روحي، ما نحبش نعيش هكا الفرستراسيون هذيك اللي هي خايبه على الاخر. دونك جو نيزيت با، وانا وقت اللي يظهر لي لا انا باش نعطي راي في حاجه نقولها وي. اي اهم من هذا اللي انا نجم نتحمل مسؤوليتي، خاطر ساعات تعطي رايك تحمل مسؤوليتك. فما شكون يقول يعني، فما الفنانين شكون يقول يعني وسيله الاتصال الاجتماعي هذه كان جات ما فماش خير. فما شكون دم من انا ناحيه يعني كيما عندها مثلا اللي في بوزيتيف انها تساهم في نشر الفنان، عندها زيد حاجات سلبيه يعني. فهمت انت؟ مع كل واحد وكيفاش يستعمل لي ريزو سوسيو، معناها ما
كل واحد شنو يرى لو ريزو سوسيو كيفاش ينجم يخدموا. معناها اذا كان باش نحكيو على الفنانين هكا خاطر بالحق ما فهمتش السؤال بالكدا، نحكيو هوني على الفنانين ولي ريزو سوسيو ولا على لي ريزو سوسيو اون جينيرال؟ فنانين. نو فما تلقى اللي كيف ما قلت لك معناها فما اللي يعبر، فما اللي تحسوا اونجاجي، اللي متبني قضيه، فما اللي يستعملوا كان باش يهبط فيه تصاور معناها نتاع لي شوتينغ وكل شيء، اللي ماذا بيه ما يدخلش في ان ديليم بين فلان وفلان. انا مانيش غادي من وافقش معناها، ماذا بيا على الاقل عندي راي نقوله، سينو اكوا سا سير معناها دافوار دي فولوور، وواحد على الاقل واحد يحاول معناها يوعي العباد، ينشر فكره، يناقش فكره، فوالا. باهي احنا مش احنا بليتو مشاهدين يحبوا يتعرفوا على مروان الانسان، بعيد على مروان الممثل ومروان الفنان او جينيرال. مروان الانسان كيفاش تعدي نهارك؟ Bon, je suis quelqu'un de très passionné. نحب الحاجات الباهية كيف الناس الكل. مغروم، عندي غرام بالموتورات، عندي غرام بالناتور معناها باللي كومبينغ لي تريك، هذوما معناها أكثر حاجات سبورتيف. اي نقولوا سوسيالمون سيليكتيف، معناها سوسيابل مي سيليكتيف. شكون صحابك من الممثلين؟ برشا بليتو مع الحمد لله اللي نجم نقول بوتيتر معناها ما فماش كلي صحاب انتيم على الاخر، مي ما عنديش عداوه بصاحب الناس الكل، ما عندي مشكله مع حتى حد. سا سي ديجا بيان معناها. الحاجه الاخرى فما بيان سور معناها فما دي افينيتي مع فلان اكثر من اللي مع فلان، دونك بنحبش نسمي باش ما تنساش هذا وش بيك ما سميتش هذا، مي فما برشا عباد قرب لبعضنا معناها. شنو جديدك مروان؟ جديد فانا شنو؟ اون جينيرال والله فما برشا تطورات وفما برشا حاجات جدد اللي قاعد نخدم عليهم توا، كو سوسوا في الميليو نتاعنا ولا حتى اور ميليو. وبيانتو معناها مش باش نبعدوا على بعضنا برشا في المده، سافا سو سافوار معناها كو سوا على تيلي ولا حتى في الفي نورمال. ان شاء الله بالتوفيق. عايشك. عايشك، ميرسي. Je t'en prie.